يا حبيبي، اليونايتد هنا برا، بس برا اطلع. الحمد لله على نعمة مدريد. يعني عم ترشوا حكام بالليغا، كمان عم ترشوا حكام باليوروبا ليج. شلون افضل يا جماعة؟ شيلونا من اليونايتد، اليونايتد ما حيعرف يفوز على برشلونة. صباح الخير، اسمك حسام توبكي، واليوم عنا اليونايتد ضد برشلونة، مباراة الإياب بالأولد ترافورد. الذهاب انتهى 2-2، كنت رح اقول 2-2 لصالح برشلونة. الذهاب انتهى 2-2، هو فعلا كان لصالح برشلونة التعادل يعني، ولكن لنشوف اليوم مين حيتأهل ويكمل باليوروبا ليج. يا حرام عليك يا برونو، خليني اقول المقدمة بس، خليني اقول المقدمة، المقدمة. وشكل المباراة مولعة نار. خلينا نحضر المباراة. طبعا كمدريدي اليوم انا عم شجع اليونايتد، ان شاء الله تكون مباراة ترتقي للمستوى، ونتمنى فوز اليونايتد ويطلع برشلونة برا. شكله اليونايتد ضاغط ضاغط اليوم ضاغط. المهم خلينا مع النقطة. صح نسيت قلت توقعاتي. بتوقع المباراة تنتهي 2-1 لبرشلونة، يعني بتوقع تأهل برشلونة الصراحة على دور 16. الدوري الأوروبي اللي هو مو تشامبيونز ليج، عرفتوا؟ الدوري الأوروبي اللي هو دوري الدرجة الثانية. خلص فهمنا، بعرف انكم فهمتوا. ماشي، بس هيك حبيت شوية إذلال بس. يا عيني يا كازيميرو يا عيني، بذكرياتي الشامبيونز. شوف وين صرت، كنت تلعب، كنت بطل الشامبيونز 5 مرات، صرت تلعب بفرق مثل برشلونة ويونايتد ما بيعرفوا يوصلوا للشامبيونز. خليها لربك. ضربة حرة خطيرة لبرشلونة بالدقيقة 10. يا عيني يا كازيميرو يا وحش. يا جماعة كازيميرو، كازيميرو بس. شو هي يعني هلا هيك؟ هيك هي ضربة جزاء هلا هيك صارت؟ بالله عليك، بالله عليك، بالله عليك، هاي ضربة جزاء؟ يعني عم ترشوا حكام بالليغا، كمان عم ترشوا حكام باليوروبا ليج. يا برونو انت الثاني، شو هال يعني والله العظيم الواحد ما بيعرف شو بده يحكي. على التنفيذ. يلا دخية يلا، انت تستطيع، يلا يلا. والله ضربة جزاء وهمية، اصلا ما انتبهت انه صفر الحكم لما صفر الحكم ضربة جزاء. يلا يا دخية. راح يحطها يمين ولا يدخية. يا محظوظ، يخرب بيت الحظ، يخرب بيت الحظ. بصد دخية وبتدق بالعارضة وبتفوت. يا يونايتد يا زفت. يا ربي يا ربي يا ربي، شو هاد؟ شو بوضعها الدخية على الأرض كمان قبل ما ينط. هي أهداف هي. يا الله يا شيخ، برشلونة مو شايط ولا شوط على المرمى. 1-0. تخيل عزيزي المشاهد. طبعا هي مو فاول. حلو حلو. فضيحة أخرى، فضيحة أخرى من برشلونة كالعادة. متعودين يعني، متعودين، مش جديد، متعودين على الفضايح، متعودين على الفضايح التحكيمية لما تتفرج على مباريات برشلونة. عم نمزح يا جماعة، عم نمزح، ما حدا يشدها، لا تشدوها، مو مستاهل. وإذا كانت ضربة جزاء قانونا يعني، فبرونو إنسان حمار، إنسان حمار، عرفت شلون؟ يعني مو طبيعي يعني، يعني مو طبيعي. خلص حاجة الصراحة أنا كمان. يلا 1-0، 1-0، يلا ما نشوفكم الشوط الثاني. لا قصدي واو واو يا الخروج بالكرة، واو يا جماعة، تطور رهيب بالخروج بالكرة من اليونايتد، مو طبيعي، لقطة ولا أروع. الخروج من تحت الضغط بالكرة من مناطقك الدفاعية، هذا الحكي كان يدمر اليونايتد. يعني اليونايتد كان يخسر أربعات وخمسات وستاشات وسبعتاش صفر من وراء انه ما بيعرفوا يلعبوا ويطلعوا من منطقتهم الدفاعية بالكرة تحت الضغط. يو يا لو فقشت، فقشت على رجله يا محمد، لو اجت كان هدف عالمي على الطاير. يا والله assist ولا اروع. مين هذا؟ لوك شو اللي رفعها؟ والله ولا احلى، بس لو برونو زبط رجله شوي. والله يونايتد قادر يعني، المباراة لسه فيها كثير، المباراة لسه فيها يعني، فيها وقت وفيها سيناريوهات لسه غير محكية. بعيدة بعيدة بعيدة، كان شكلها خطير. مباراة مملة بشكل مو طبيعي الصراحة يعني. يمكن فيها كل المباراة على بعضها فيها يمكن تسديدتين او ثلاثة على المرمى. برشلونة مستحوذ على الكرة اكثر، بس مباراة يعني متوسط جدا مستواها، لا ترقى ابدا يعني للاسماء. في ناس كانت تقارن Europa League ب Champions League، مشان الله يعني هي المباراة بصراحة بعمرها ما راح توصل لمستوى مباراة ليفربول وريال مدريد من يومين، ما راح ترقى للمستوى ابدا يعني، صعبة Champions League هذاك يا اخي. برشلونة افضل من يونايتد بمراحل يعني، استحواذ يعني برشلونة نوعا ما افضل من يونايتد لحد الان. برايي الشخصي تقدم مستحق بالنسبة لبرشلونة، يونايتد ما عمل شيء المباراة. يجي ناس بتقول لك الدوري الانجليزي افضل دوري واقوى دوري بالعالم، تفضل ليفربول وامبارح من يومين شوف الريال شو عمل فيه، واليونايتد تفرج برشلونة شو عم يعمل فيه. يا ويلي يا ويلي يا دخية على الغلط، يا ويلي يا ويلي يا دخية. يا جماعة كازيميرو شايل الدفاع اليونايتد شيل، مو طبيعي مو طبيعي. خرب بيتكم على الاخطاء الدفاعية، ما بتصير ما بتصير. شوف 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 كازيميرو، شوف يا ويلي يا ويلي، البطل كازيميرو. هاي المباراة كانت 2-0، 2-0 كانت انتهت المباراة. اوه corner، لا ضربة مرمى. برشلونة افضل يا جماعة، شيلونا من اليونايتد، اليونايتد ما حيعرف يفوز على برشلونة، ماله فريق يعني، فريق مو كبير لدرجة انه يفوز على برشلونة، هي من الاخر يعني. طيب برشلونة بلش يضيع وقت، فنهاية شوط اول 1-0 لبرشلونة. يونايتد مستوى رديء جدا، نتمنى الشوط الثاني يتحسن اداء اليونايتد ويرجع بالمباراة ويسجلوا هدف خلال المباراة، تحلى شوي. المباراة باردة جدا يعني، ما متوسط المستوى يعني، ما معمول مباراة سيئة، ولكن اليونايتد اداؤه كان سيء هذا الشوط. 1-0 مستحقة لبرشلونة بالشوط الاول. نشوفكم الشوط الثاني. اذا بداية الشوط الثاني، وان شاء الله يكون شوط افضل من الشوط الاول، بنأمل يعني، وهذا الشيء ما راح يصير الا اذا يونايتد سجل هدف. تصيب بهذا الشوط. يا سلام اذا اليونايتد بيسجل هيك جول مثلا على الدقيقة 60 مثلا او 55، بتولع المباراة اخر نص ساعة. جماعة دفاع برشلونة الصراحة دفاع جدا قوي يعني، والله العظيم. يو يا فريد منيح لما كملت الجملة. شوف للأمانة حكون صريح، كنت بدي أقول دفاع برشلونة كتير قوي، صعب إنك تسجل فيه حتى هدف واحد. لسه ما كملت الجملة فريد عطاه عطية، ابلع يا شيخ ابلع. حلو، يلا يلا ولعت المباراة، ولعت المباراة. حلو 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 حلو. يلا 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 يلا، خلينا نطلع البرشا من الدوري الأوروبي. يا سلام هيك على شي فضيحة كتالونية. ايوه يا شيخ، يا سلام على الهدف. شوف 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 فريد حط له بكل بساطة، بكل بساطة بداخل القدم صح؟ لا والله لا والله، بوز بوز بوزه. يا سلام عليك يا فريد، وحش والله وحش فريد. 1-1، مبروك. يلا ان شاء الله هيك اليونايتد بيسجل الثاني وبتولع. لا لا بداية ولا أروع الصراحة، لسه الدقيقة الأولى بالشوط الثاني. يا لطيف بدنا نشوف ردة الفعل من برشا. يا يو، هي شو هي؟ corner ولا corner ولا ضربة مرمى؟ يا راحت علي الهجمة من أولها، كنت عم طلع التلفون، الله يحرق التلفون، راحت علي. يا ويلي يا الباص، شو هاد؟ شوط يا زلمة، شوط من بكير، شو عم تساوي؟ لا لا اليونايتد مولع اليوم، ما فيها شيء، ضربة مرمى، ضربة مرمى، ما فيها corner. لا اليونايتد مولع مولع الشوط الثاني، شكلهم اكلوا بدن مرتب بين الشوطين. تنهاج كفكفهم الشباب على الماشي، كفكفه. اول 5 دقايق بالشوط الثاني يونايتد نار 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 نار، هاتين يحرقوا الاخضر واليابس. يا سلام يا سلام على اليونايتد، بس يكون هيك عم يعرف يلعب. خطيرة هيك، ما في offside يا زلمة، العب باص، شو هالانانية هي؟ على فكرة النتيجة اللي انا توقعتها لسه قائمة، ها انا بتذكر اني توقعتها 2-1 لبرشلونة، ولا دخلنا بالثلث الاخير مباراة اخر نص ساعة، ف احتمال توقع يكون صحيح. بس مبدئيا بالشوط الثاني يونايتد افضل صراحة من برشلونة، يعني برشلونة كان افضل بالشوط الاول، بس اليونايتد فعالية اكبر بكثير على المرمى بالشوط الثاني على الاقل. يا دخية يا عالمي، يا دخية يا عالمي، كوندي شو عم يساوي هون؟ سان شو عم يتفرج؟ طبعا يا ويلي يا ويلي، هي بالجول الطابة لو اي حارس غير دخية كان بلعها بلع. ولا اروع من كوندي، ولا اروع من دخية كمان. يا سلام والله برشلونة ها استفاقت البرسا. لا لا حليت حلوة المباراة. الشوط الثاني مستواها عالي الصراحة، يعني انسوا كلام اللي حكيته الشوط الاول، مباراة بالشوط الثاني عالمية. حلوة من لوك شو هي. برونو اعطي باص تحت. يا حرام يا حرام، ايوه ابلع يا شيخ ابلع من انتوني، ما فيها شيء روح، ما فيها شيء روح انتوني روح. ايوه يا يونايتد، اليونايتد يا حبيبي، اليونايتد هنا برا، بس برا، اطلع اطلع برا اطلع برا. موسم صفري ان شاء الله، موسم صفري برشلونة السنة. ايوه يا اليونايتد يا وحوش، اقسم بالله وحوش. يا عمري يا السير اليكس، مو طبيعي ما تفوت العمى ثلاث مرات، تخبط مدافع وترجع، تخبط مدافع وترجع. وحش انتوني. لا بس حلوة من لوك شو، وبعدين حلوة من برونو، ما فيها شيء. قوم يا زلمة قوم قوم، ما فيها شيء. 2-1 بس وابلع. ايوه ايوه يا برشلونة ايوه، بلع يا ترشتيجن يا كلب. الحمد لله على نعمة مدريد. تخيل انك تكون مشجع لبرشلونة يعني، اخ بس على البهدلة. اللهم لا شماتة، اللهم لا شماتة. يا عالباص، افتح له تحت تحت، جول. خطيرة والله اليونايتد، مو طبيعي شو خطير، عم يلعب على المرتدات هلا صاروا بعد دقيقة 8، يعني بعد دقيقة 78. يو والله فكرتها بالجول. لا لا بالشبكة من برا، ضربة مرمى شكلها. والله corner، دقت باراوخو، والله دقت باراوخو. تحكيم للصبح، تحكيم للصبح يا جماعة. المباراة لسه فيها، يعني لسه دقيقة 80، لسه فيها لا يقل عن 15 دقيقة ممكن برشلونة يرجعوا فيها. يعني لسه صعبة صعبة على اليونايتد، لازم يتماسكوا دفاعيا، او الاحسن من انه يتماسكوا دفاعيا انه يحطوا جول ثالث. يا راشفورد حرام عليك، انضاف 5 دقائق، 5 دقائق باقي لبرشلونة تحديد المصير. حلو يلا، بما انه اخر 5 دقائق خليني اقول لكم الكلمتين اللي عندي. اولا انا بسحب كلامي، مانشستر يونايتد افضل من برشلونة بهي المباراة بكل صراحة. يعني شيلكم بعيدا عن الاستحواذ، يمكن برشلونة الاستحواذ بالنسبة لبرشلونة هو اعلى، هذا طبيعي، هي طريقة لعب برشلونة، بس مانشستر يونايتد كان فعال على المرمى اكثر بكثير، عندهم تسديدات يعني يمكن ضعف تسديدات برشلونة بمجمل المباراة. لا بالنسبة لي فوز مستحق بالنسبة لمانشستر يونايتد الصراحة. يعني لسه المباراة ما خلصت، بس خلينا نقول hard luck لجماهير برشلونة، لا حدا يزعل مني، انا عم بمزح، يعني هي المقاطع كلها مزح. والف مبروك لجماهير اليونايتد العريق، التأهل لدور ال 16 من اليوروبا ليج. يو كادت ان تكون قاتلة. شوف هاي، شوف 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 شوف، يا لو فاتي تركها لليفا، لك ليفا كيف دفش ليفا كيف دفشه لفاتي، يلا والله ياخذك، كنا حطيناها جول هلا ورجعنا. برشلونة هدف جول، يو من شالها من قلب المرمى، مين هاد؟ يا ويلي من قلب المرمى شالها فاران، يو هاشت برشلونة، ها شو بدنا نحط جول. شوف بس فاران شو ساوى، شوف راحت عليك يا ليفا، راحت عليك، راحت عليك. شوف الجرينتا، شوف جرينتا اليونايتد. اليونايتد يقصي برشلونة بريمونتادا رائعة من 1-0 ل 2-1 على ملعب الاولد ترافورد. والله يستر برشلونة موسم صفري، وبحب لكم برا برا بلا بطولات اوروبا. سوتوا وشنا، سوتوا وشنا نحن يعني كأندية اسبانية ومشجعين من الأندية الاسبانية. على كل حال اتمنى يكون المقطع عجبكم، بشوفكم المقاطع الجاية والسلام.